سلام، معكم كوتش محمد وأحمد من قناتكم جن 18. واليوم حلقتنا غير شكل، يعني إلها أكيد علاقة بالرياضة بس بطريقة كتير مختلفة. يلا. فرجيناكم بحلقات سابقة كتير كيف إحنا بنتمرن، بس اليوم صراحة حابين نفرجيكم إحنا كرياضيين شو بناكل. اليوم يا جماعة الخير وصفتنا خرافية للناس اللي بتحب تفطر هيلثي. طبعا يا جماعة كوتش. اشرح بسرعة لأنه كثير جوعان. وانا كمان ما هي لو الجوع سمحت بصراحة. يعني. اوكي، وصفتنا يا جماعة اسمها باور اوتس. فيها شوفان، لوز، كاجو، كرامبري وفستق حلبي. راح نستخدم نوعين فواكه، الموز والفراولة، وكمان راح نستخدم الحليب. طبعا يا جماعة وصفتنا اسمها الباور اوتس، خرافية كتير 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 للناس اللي بتروح على الجيمات تاكلها قبل بساعة. يا سلام، جود باور، جود كاربس، جود بروتين. وللناس برضو الرياضيين اللي بيستخدموا البروتين باودر مش غلط، حط لك نص سكوب معاها تخلط رهيب بتطلع. طبعا انا بعت كلية احمد الشمال عشان اجيب شوية المكسرات واقعد اسوق فيها قدامكم. اوكي تابعونا يلا عشان نفرجيكم احلى وصفة صحية. اليوم حاعطيكم مقدار يملي لكم هالكاسة. طبعا المقدار بعطيكم تقريبا من 170 ل 185 كالوري. المقادير هي 4 معالق شوفان، معلقة لوز مطحون، ايوه برافو احمد هي اللوز ممتاز، معلقة كاجو مطحون، ومعلقة فستق حلبي. زيدهم كمان شوي ابو حميد. اوكي. ايوه برافو. محبة كاشة. لا اذا نشيلها هاي. اوكي أيوة. ها. تمام. راح يجي عليهم يلا. راح يجي عليهم موزة ونص. طيب. احمد معسلي والله الموزة، معسها كويس ابو حميد. الله يرضى لي عليك. وهاي كمان امعس امعس يا غالي امعس. طبعا بنخلطهم هذول الانجريدينتس مع بعض عشان ما يكبتل ويجي اشي يعني يبغى على طعمة اشي. تمام. شوف ابو حميد يسلموا. طبعا ضروري جدا يا جماعه الوصفه تكون سموث، يعني كل اشي اللي بده معس واللي بده طحن يكون مطحون كويس. ممتاز. يعني يس جود سو فار سو جود. تمام. ننزل بالانجريدينتس هاي يا جماعه فوق الموز. احمد خلط لي صيب الحليب هلا. أوكي. احمد خلط لي اياه كويس عبين ما انا ايش اعمل. بدي افرم لي كم من حبه ستروبري، هيك 4 5 حبات فرمه ناعمه عشان برضه نخلطهم مع الانجريدينتس. بنيم طبعا الورق تبع الستروبري. استنى ايش؟ شوف قيم هاي. فيني بالله اشوف. ايش؟ ابرد وجهك. يلا ابو حميد خلط لي الفراولات معاهم. يا جماعه فراولي مش بندوره، يستر على عرضي. طبعا يا جماعه بالنسبه للحليب حسب انتم كيف بتحبوا القوام، بتحبوه يكون مثلا رخو كتير زيدوا شوي حليب، بتحبوه يكون زي ما انتم شفتوا وهو هذا انا بفضله اكثر، يعني تقريبا ربع كوب مش اكثر، يا دوب شويه حليب هيك تقريبا ربع الكميه، ربع كاسه. ونبلش نخلط طبعا شوي شوي عبين ما يتجانس كل الخليط مع بعض يصير واحد. استنى شوي نحط التوبينج. اصبر لا عليك. طيب نزينها ما بدك؟
ناكل يا ابو شديد. هاي هيك الفراولات، شايف ابو حميد؟ رد تمام. ناخذ لنا شوية كرامبري نحطهم هيك على زاوية. ناخذ لنا هيك حبتين كاجو ظراف يا ابو حميد زيك هيك. هي واحدة هيك، ولو رشينا لنا الله رشة فستق حلبي. يلا حبيبي كول، هسه كول. بسم الله. تاخذ معاها شوية فراولة مع حبة كاجو هيك. استنى شوي استنى شوي. اثنين. خرافية. كثير زاكي بصراحة. هيك طعم المكسرات والفواكه مع بعض صراحة رائعة زي دائما. وبهيك يا جماعة الخير بنكون خلصنا حلقتنا لليوم بوصفة صحية خرافية. الباور اوتس بنصح الكل يجربها، خرافية وكثير زاكية. طبعا خرافية. لا تنسوا يا جماعة لايك شير سبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصلكم جديدنا. لا تنسوا تدعمونا على السوشيال ميديا، وإذا عندكم سؤال أو استفسار لا تنسوا تحطوا لنا إياه بالكومنت. سلام.